يا أول مرحبا لطلت سباي، هلا يا متعين يا مهرد هناي، يا أول مرحبا لطلعت سباي. أنا أول مبروك تبنى وجود المنبر كنت مراي. هلا يا متين يا مورد هناي، يا أول مرحبا لزوغة صباي. أنا أول مبروك تبنى وجود المنبر كنت المراي، وعلى أول مباراة بوطننا ائتمنت وبعد ما نجحت كفاية، فلشت العز عنا وغير عنا ولعشاق الدجل صرت حكاية. أنا بشكر نسيه اللي حضنا مع خي وجميل بدون غاية، تنرجع مطرح بالأمس كنا بحفلات التحدي نشكاي. وإذا يمتين منا وغير منا طلبت الاعتراف بهالرعاية، انت الكل عشاق المعنا مسقط راس حفلات التحدي وإلك حق البداية والنهاية. أوف أوف أوف. يا حبيبي. قالوا جريس الأبيض سجله حفلات التحدي ابعاد ضلوا 15 سنة مدي كبيرة وعاد اليوم هلو مستهلو. قلت ممنون شرعي قديري جناحي هالأمن كله تولوا. قلت ممنون شرعي قديري جناحيها الامن كله تولوا، وفتحت كل طرقات العصيري ترجع مواسم الملقى يغلوا. مرق لبنان بمراح المريري وكل كل زاروب متزعم احتلوا، ومعابر ع حواجزها الخطيرة يا ما تبهدلوا ويا ما نزلوا. تصار مواطن الايد وقصيري بحكم الواقع مقفقف محله، واذا بيموت خيو بغير ديري ما يقدر يقطع ويحضر محله. هيدا الكان راميني بحيري يا عيوني، واذا بقيتوا عتقصيري تدلوا، قولوا لي كيف بتنشأ عبيري او شعري بعبي عطر فلو. انا مش شاعر الضيعة صغيري حلو، ولا شاعر منطقة يا ابني تقلو، ولا شاعر حزب خيراته وفيري، ولا شاعر طائفي عم تشتغلو. انا وجهة مصيري لأبعد من مدى الكون ومطلو، الارض عفش خطي طول الحصير ووسع فكري بمدى شردات خلو. يا عيني يا عيني يا عيني. رغم حجم العروضات الكتيرة بمدة 15 عام ولوا طأرضي موطني وشعري وضميري، ارفضت وافق على حفلة تحدي ما يحضرها شعب لبنان كله. رجعت لما صفى المنظر دعاني، رجعت لما صفى الموطن دعاني، عمطرح ما كنت هرج حصاني. رجعت لبي طلب منبر مرة على مراية قصايد عن فواني. رجعت ازرع بتاج الشعر ضرة، مصقولي على وهج المعاني. رجعت ثبت عزيمي مستمرة بصلابتها عقرمة سندياني. وصليب اللي ارتفع صوب المجرة وبأنوار الدنيا صارت ملاني. إلو عيد اللي منه ما تبرى ولا مؤمن بمفهوم الدياني. وبهالعيد اللي بيرمز للمسرة باسم الشعر وباسم الأماني. أنا يمتين جايب نفس حرة تصلي للمعلق ع صليبه وعلق بالقلب مصلوب تاني. مع الزغلول جيتوا تسمعوني. عيدة خي عيدة. وصليب اللي ارتفع صوب المجرة وبأنوار الدنيا صارت ملاني. إلو عيد اللي منه ما تبرى ولا مؤمن بمفهوم الدياني. يا عيني. وبهالعيد اللي جيتوا تسمعوني، وأملكن تلمسوا شوية ليوني. إذا منفرد ضيعة لا تظنوا مثل ما قال فيكن تلزموني. فرق العمر شي مفروغ منه قيمة احترامه وعيوني. طيب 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 حلو. فرق العمر شي مفروغ منه حلو حلو. قيمة احترامه وعيوني. لكن منبر المسؤول عنه عمسؤوليتي ديروا اتركوني. أنا بمحل ما لازم يحنوا روح بجنحيني دفل ام الحنوني، وبمطرح ما البطش بسن سن ويا ويل البعدهم ما بيعرفوني. يا زغلول المباراة تمنوا بإيماني بشعري حلفوني، وبدك ما تواخذني لأنه إذا رحمتك على منبر معنا محبين الشعر ما بيرحموني. يا زغلول بطريقة مستديمة ما وردت الزجل إلا الهزيمة. يا زغلول بطريقة مستديمة ما وردت الزجل إلا الهزيمة، وحتى ما تخلوا الفرق يظهر عسد الباب شديت العزيمة. وخصوصي أنا عملت معسكر علي رغم ما الخلفي قديمي. المصيبة بتجمع ولكن بتقهر إذا ما كانت النية سليمة. انتو صاحبك قدروا ليصغر. لا. بالك عليها. انتو صاحبك هذا القديس انا. انتو صاحبك قدروا ليصغر. الله الله. عملتوا لحالكن هالي فخيمي. الله. وصرتوا تخبروا في كل محضر، إن متوا بتصبح الكلمة يتيمة. اتفقتوا على التحديات تكتر، وعملتوا مناصر المنبر غنيمة، وصرتوا تعزموها على غضنفر يجي ويشوف أرنب على العزيمة. انتو صاحبك قدروا ليصغر، عملتوا لحالكن آلي فخيمة، وصرتوا تخبروا في كل محضر، متوا بتصبح الكلمة يتيمة. اتفقتوا على التحديات تكتر، وعملتوا مناصر المنبر غنيمة، وصرتوا تعزموها على غضنفر يجي ويشوف أرنب على العزيمة. وأنا أتحرقص وقاعد مرمر. تستاهل. وأنا أتحرقص وقاعد مرمر، عم بصلي وقلب غصة بصميمي، تيعلق تحت ايدي شي مزنطر وخلقي فش بف بمواسم عتيمي. وأنا أتحرقص وقاعد مرمر، عم بصلي وألف غصة بصميمي، تيعلق تحت ايدي شي مزنطر وخلي فش بمواسم عتيمي. رجع الله فرجها يا معطر، وعلقت وعلقتك طلعت وخيمي. رجع الله فرجها يا معطر، وعلقت وعلقتك طلعت وخيمي. وانت مش وحدك بجريس مزير، ما في مجرم بحق الشعر الا ما بدي دفعه حق الجريمة. رجع الله فرجها يا معطر، وعلقت وعلقتك طلعت وخيمي. وانت مش وحدك بجريس مزير، ما في مجرم بحق الشعر الا ما بدي دفعه حق الجريمة. انا واهل الشعر مش للهواية العداوي البيننا ولا للدعاية، خلفتنا على اسلوب معدم بكل مناسبة بيزعج سماي. صحيح العمر للشعار موسم، وحقه الشاعر يجمع كفاية، بس بحد أدنى يكون ملزم من حدود الأصالي والهداية. أنا عندي أنا والقرش أقدم عداوي عاملة بفقرين كاي. معك يا حبيبي. أنا عندي أنا والقرش أقدم عداوي عاملة بفقرين كاي. إذا بعطر الكرامي مش محمم ما بسمح إله يمشي وراي. وغيري وين ما في قرش تمتم، تعوا على القبض من كومة نفايي. ما بيهمهن كنه مجلغم، بهم يفوت عجياب العباية. أنا عندي أنا والقرش أقدم عداوي عامل بفقري نكايي. إذا بعطر الكرامي مش محمم ما بسمح إله يمشي وراي. وغيري وين ما في قرش تمتم تعوا على القبض من كومة نفايي. ما بيهمهن كنو مجلغم، بهم يفوت بجياب العباية. يا زغلول بدي اياك تعلم، اذا بتريد تقرب مستواي احمل اطلسي ومنجد ومعجم وفلسفة الكتابي والقراية، وشبع ضربك شموخ وتقدم عخشبة منبري رافع الراية. انا عمنبري حالف معظم، بقبض روح عزريل المعنى اذا من شان يقبض بس جاي.